اي حبايبي، باش نوريكم حاجة مزيانه برشا. هذه برجولية كتولي موجودة في تونس، الشعب الكريم الكل باش يشيخ، والله الشعب الكريم الكل يشيخ. البلاد العربية الكل داير، والله كان تولي موجود. هاي سيدي ال energy drink هذا كيف ما Red Bull الكل، ها باش بالكل بالرسمي راه والله العظيم نحكي بجد. شنو déjà وريتها في مناسبة أخرى. لحظة ناخذ كعبتين ولا ثلاثة في مناسبة أخرى. بالقلب 30 سنت، 30 سنت. تحب القهوة فما موجودة بالقهوة، اللي يحب هذه بال café، ال café والقهوة. وريتها هذه بالقهوة، والأخرى بالأسمر يا اسمر راني من دسك عليا، فهمت؟ ها والله بالهنف، فهمتني؟ هاني شوف منها برشا، الكميات محدودة، هاكم تشوفوا. ها كمية فما من الكبيرة، باش ناخذ منها زادة الكبيرة. هاي سيدي، ها أنا خديت من الكبيرة، خديت ثلاثة بالقلب، زوز بالكافيه، واحدة كلاسيك من الكبار، فهمتني؟ هذه يبدو أموره في الآيات. جوك مفسفس، فهمت؟ هاي سيدي، ها باش نوريكم. ها حاب نزيدكم، حاب نزيدكم ولا نبزع لكم؟ اي والله موجود. فما كانت ماركة أخرى موجودة، أما الكينج كونغ هذايا موجودة في ليدل، الأخر كانت موجودة كان في كوفلاند، فما في كوفلاند. sinon اللي ما يحبش القنب والزبوب، واحد يدورها مائي هكا. هنا عندنا المياه، فهمت؟ المياه العذبة والعذب، فهمت؟ العذوبة، هاو العذوبة سيدي بالمقطر من هناك. تحب اللي يحب العذب، اللي يحب الشعير اصل الشعير الصافي، واللي يحب الكمية، هاي الكمية direct هيك من الصباح، فهمت؟ ونحب نقول لكم حاجة برك برجولية قبل ما ننسى. اي اي.